ابو وسام، احكي لك سالفه، انا ما عندي مذهب، مذهب الله. ونعم بالله. ومن القران بس اخذ قراري. وما احب راي راكد اينما كان، احب الراي مثل الماي جاري. الله الله. انا اعرضهن العقل الروايات ومن ثم احدد اختياري. من الكافي استمد مرات الاحكام ومرات استمدها من البخاري. الله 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 الله. اريد الله الله. اصعد على المنبر، اي من الكافي استمد مرات الاحكام ومرات استمدها من البخاري. اريد اللي يصعد على المنبر يكون موش براسه عمه وقلبه عاري. اريد اللي يصعد على المنبر يشيل طاسه ماي بيده يطفي ناري. اريد اللي يصعد على المنبر يكون ابد ما يجيب للتاريخ طاري. ترى التاريخ ما مكتوب باحبار، مكتوب بعرق جسم الجواري. لا تحكي الله. للجداري وهيبة النار، ترى التاريخ ما مكتوب باحبار، مكتوب بعرق جسم الجواري. لا تحكي لي الجداري وهيبة النار، احكي لي شكو ببطن الجداري. رجل دين انا رايد، مو رجل دين. يدبج فوقنا، يدوسنا وينام. الامام يصير امام بكل الاحوال، مو بالحرب يرجع واحنا قدام. اريد امام عادل يحكم الناس، ما اريد انا واحد عادل امام. الله الله. الله يحفظك.